عايز تعمل ايه؟ فتلة. عايز تعمل ايه؟ فتلة. انت ترش. انت عايز تعمل ايه؟ فتلة. انت عايز تعمل ايه؟ فتلة فتلة فتلة. علي صوتك، انت عايز تعمل ايه؟ عايز اعمل فتلة. صدات ارقص لك؟ انت بتعمل لي كده ارقص لك؟ يلا اهبل يلا. انت شغال ايه يلا؟ انت عايز تعمل ايه يا فندم؟ يا عم سيدنا على الكاشير من ساعتها. هات سيجاره. عايز ايه؟ هات سيجاره. انت عايز نسيت ايه؟ انك اطرش. مش قول يا عم. عايز اعمل فتلة. هات سيجاره. سيجاره. معلش. خد خد اخويا. حبيبي يلا ادخل على الكاشير وما تعملش مشاكل. عايز تعمل ايه يا غالي؟ فتلة. عايز تعمل فتلة يا عم، ما تقول يا عم اللي انت عايز تعمل فتلة، قول لي اللي انت عايز فتلة اعمل لي كده انا هفهم. انت لو عملت لي كده هفهم على طول. اخوك لقاط كده، انا ملقاط هنا اصلا. ايه يا حبيبتي؟ انت عامله اكل ايه بقى؟ سبانخ، وبحب السبانخ قوي. انا معايا زبون كده انا هخلصه واجي لك، قاعد اشتغل ولا انا اطرش ومش عارف ايه، فمش عارف هو بيبص لي كده ليه. في ايه؟ يلا اهبل يلا. في وحد الله. عمال تشتغلني. فيني ها؟ في ايه؟ وحد الله. انت هتشتغلني؟ ليه بس فين ليه؟ الواد اللي كان شغال معاك؟ قاعد على الكاشير هناك. الواد التاني. ايوه هو قاعد اللي على كان الكاشير. بيحلق. مشي راح مشوار، هقول لك على حاجه وربنا. ايوه قول بقى. وحد الله بس انا عايز اعرف يعني هموت. انت شايف راجل كبير تقعد تهزقوا عليا. طب استنى هموت.